الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم نقه من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم وسع له قبره، وسع عليه قبره، ولا تحاسبه في قبره، بل اغفر له واعف عنه بغير حساب، وادخل الجنه بغير حساب، واجعله مع الصادقين الاولين من المهاجرين والانصار. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.